سلام، بغيت نشارك معكم هاد الحرشه بالفينو، كتجي غزاله وهشيشه ما تشبعش منها. اللي ما عمرها جرباتها تجربها. استعملت جوج كيسان ديال الفينو ومعلقة صغيرة ديال السكر سنيده وشوية الملح وخماره حمراء ونص كاس ديال الزيت حتى بسبستها مزيان. عاد درت نص كاس تاع الحليب وتقريبا نص كاس تاع الماء. غتجيب هاد la texture اللي كتبان لكم في la vidéo. وكناخذوا مقلة كندهنوها بالزبده وما كنخليوها ترتاح ما حتى شي حاجه، كنديروها direct، كنسرحوها في المقله وكنديروها على نار مهيله، وراه دغيا كتحمر من التحت. تقبوها الى تنفخات ورشيتها شوية بالفينو عاد قلبتها. شوفوا كي كتجي كتحمر وكتجي هشيشه بزاف وزوينه الصراحه. الا جربتوها غادي تعجبكم بزاف. والاهم من هذا الشيء كامل هو انها كتوجد دغيا فرمشة عين، تقدروا تكونوا كتعمروا اتاي او طيب مع اتاي. هنا رافقتها انايا بالعسل والزبده البلديه، تقدروا ترافقوها بالفرماج مع اللي بغيتو. ما تنساوش ال partage. بسلامه.